والله بالنسبة للمقارنه، واحد تكلم برشا مرات. بدأ في الميكرو. لين ولا ما عادش ولا يحشي الرجوليه حي شيء. اليوم اذا كان انتم موجودين يلزمكم تكونوا صادقين برشا، واللي تشوفوه في ال terrain تحكوا. معناتها اذا كان ضربه جزاء هذيك تتزفر، حكم يعتذر عليها في ال main courante، يطلب السماح، يقول سامحوني لو غلطت فيها وما ريتهاش وما نعرف شنو، وبعد في الشوط الثاني يواصل تقريبا في نفس يزفر مخالفة على هدف، وبعد تالي يتراجع بكلمه من عند المراقب الخط، وهو اقرب ل l'action من المراقب الخط، ماهيش نتاع تسلل باش يحكم فيها المراقب الخط، يعطي يحسب هدف. هذا بالنسبة لنا في ناحية التحكيم. بالله coach، خلينا نوقفوا قبل ما نتعدى التحكيم. معناها المراقب الحكم هو المراقب الخط هو اللي اعلن الهدف. مراقب الخط ما الغاش الهدف، مراقب الخط اعلن هدف، والحكم قريب ل l'action اكثر من الحكم في تسلل. كيف تلجا للمراقب الخط حاجة معقوله، اما اكسيون 15 متر اللي كنت 30 متر لل juge وتمشي تزفرها خويا وتعتبر معناتها تزفرها هدف، يولي حاجة غريبة معناتها. في l'intermi-temps يسري بوعلي طلب من في l'intermi-temps قال لي يسري بوعلي، قال لي سامحني على ضربه الجزاء، راهو بعد ثبت فيها ضربت في الكتف، نسامح هدف سطيح ونسامحوا السماح دنيا واخره. وقتاش ثبت فيها؟ كيفاش؟ وقتاش ثبت فيها؟ وقتاش؟ ثاني انا نعاود فيها ثالث مرة تو، في l'intermi-temps في ال couloir واحنا خارجين، في l'intermi-temps في ال couloir واحنا خارجين، يسري بوعلي يعتذر لي على ضربه الجزاء. وقتاش نجم يكون شافها يقصد هو؟ Exactement. انا l'arbitre كي خرج parce que خرج. ما نعرفش عليه عاد، هذا تسالوه هو وقتاش شاف. انا هذا اللي صار معي بالضبط. هذا même pas ما وصل باش يشوفها. هو احنا كي هو شافها في ال terrain. انا خارج لل terrain وهو اعتذر مني، ينجم هو يقول ما صارش شيء. لازم فرحات تعطينا ال conclusion تاع الماتش. نحكي كورة تو، زوز فرق خويا، ما فماش domination كبيره، اذا كان ثم فرص كبيرة للنادي الافريقي انا ما شفتش. صحيح فريق منظم كان يشد في الكورة يمين ويسار وكل، جواراتنا ما قصروش، كانوا منضبطين تكتيكيا، سكرنا برشا على المنافس، خاصة les deux couloirs اللي نعرفوا في ثم point fort غادي من الجهتين. نجحنا في الحاجة هذه، خلقنا فرص حتى في الشوط الاول اخطر من معناها فرص واضحة تاع اهداف على situation تاع des contres وكل، وهذا كله حضرناه. يظهر لي الفريق ما قصرش من ناحية l'état d'esprit، l'engagement، كانوا الاولاد حاضرين، كانوا على كل كوره، كانوا بصراحة معناها شنو باش نلوموهم اذا كان تشوف حكم يعمل كيما يحب؟ وهذا خاطر ممكن خاطر ما عندناش عضو معناها في قائمة في جامعه، ما نعرفش الحكاية هذه تبشر بكل عكس الخير، ما نعرفش باش نقول عليه، خاطر شيء حشم بصراحة. ما علينا يا خويا كان نخدموا على رواحنا، ما علينا كان نعودوا نجروا وراء القائمات اللي باش تتقدم بعد 5 سنين، يعني بمصيرنا كيفاش باش يكون. تو بعد 4 سنين نحضروا شكون في المكتب الجامعي الجاي باش نعودوا هو في القفصه تاخذ حقها. Coach، بالله سبب الورقة الحمراء ال coach اسكندر؟ قال اعطيني حق، انا ما نعرفش شنو اللي صار، اللي صار قدامي في الورقة الصفراء الثانية، اعطيني حقي، اعطيني حقي للحكم. الورقة الاولانية ما نعرفش شنو اللي صار بيناتهم. مازال حتى كان سي اسكندر تعرفوا خلافه شنو وتعرفوا كل شيء. شكرا.